وانا الله رزقني التليفون، انه اجي اعطيك اياه. والله بخدمتك، تاخذهم كلهم بعد. حبيبي، حال انه واهبني، رحمه والديك. لا، شلون حال لك واهبك يا مال اختي والله. اعذرني، ما راح. في اسرار وفي شغلات تدور عينك. لا، انا حفرمته. والله كلام شرف. انا فرمته، كلام شرف، فرمته، ما اباوع عليه بعد. لا، راح ما عنديش الامور طيبه، اذا انت خوش ولد وبالحق حمونه، انت راح من امك جيبه وشو انت على لسانك. انت جاي تقرا لي اليتيمة حتى رجعه؟ ما يتيم انا، والله تحكي اخلاق، انا ما اخلاق يا حي. اقول لك عشان ما عنده اخلاق. لا، كان راسنا انت. على العموم خل افكر، اعطيني مجال اسبوع افكر، اعطيني مجال اسبوع افكر. شنو، تهددني؟ اقول لك انا رجعت بالطريق على نفس المكان اللي ذبيتهم بيه. اقول لك ترى انا يا معود، انا اول ما شفت التليفون رجعت. انا فاهم امك يا طيب، تسلم يا طيب. هسه وين انت، وين؟ انا صباح الشهر وين بيتنا؟ ايه. بس ايه، محل اخوها. يلا جا بابا، بس عشان اطلع لي براس الشارع وين ذبيتهم، يرحم والديك. يلا، ما يخالف، كم الدورية هم ما تجيك، انا مو مشكلة. يلا دلل دلل. يلا تسلم يا طيب. على عيوني. هذا التليفون هسه يسوي يمي، راح ارجعه لهم. كل اخلاق من فوق لي جوا. ايفون، والله ايفون. هسه خذ تليفونك. ايه. هذا هو؟ اي، رحم الله. ايش تنصح سواق التاكسي ذول يلقون غراض يخمطوهن؟ والله امانه، هاي امانه. مو؟ ولازم يرجعوها. ليش هذا التليفون بيش؟ هاي اقل شيء 500 600 دولار. مو صحيح؟ اي والله. والله رجعت الف لك رحمه إياه. على والديك يا طيب، جزاك الله خير. ابن حمولة انت والله يا طيب.